الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. كنز الكرم مولى النعم، كنز الكرم مولى النعم، هادي الأمم لشريعته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. سعت الشجر نطق الحجر، سعت الشجر نطق الحجر، شق القمر بإشارته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. جبريل أتى ليلة أسرى، جبريل أتى ليلة أسرى، والرب دعاه لحضرته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. نال الشرف والله عفا، نال الشرف والله عفا عما سلف من أمته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. فمحمدنا هو سيدنا، فمحمدنا هو سيدنا، فالعز لنا لإجابته. الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفرته. الله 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 الله. جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. سادتي وإخواني البررة، كنا نحظى إلى الآن بسماع أبيات في مدح النبي صلى الله عليه وسلم بصوت الطالب، وكان يعبر من خلالها عن عواطف الشاعر الجياشة وحبه العميق وشغفه الزائد بذات النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم. سادتي وإخواني البررة، الآن نخبركم بأن هذه الحفلة تشتمل على برنامج الطلاب الذين يقدمون أمامكم خطاباتهم ومحادثاتهم باللغة العربية. فهذا البرنامج يتعلق أولا بالمسابقة الخطابية، وبعد ذلك نقدم أمامكم المحادثات. أيها المستمعون الكرام، أنتم تعلمون جيدا أن في هذا البرنامج يساهم عدد من الطلاب، لذا لا بد له من الحكمة الذين يحكمون بينهم بالعدل. لذا أذكر أسماءهم. فأولا أسمي صاحب الفضيلة الأستاذ المفتي محمد سلمان الموفق القاسمي. ثانيا أسمي فضيلة الأستاذ رزي الرحمن القاسمي الموفق. ثالثا
أسمي الأستاذ السيد سالك علي الندبي الموقر حفظهم الله ورعاهم. فالمرجو من الحكمة المذكورين أن يتفضلوا على مجالسهم كي نبدأ البرنامج. أيها الحضور الكريم، الآن نقدم إليكم البرنامج ونقصر إلى الموضوع الأصلي، أعني المسابقة الخطابية. لذلك أدعو المساهم الأول، اسمه محمد سفيان، الطالب بالصف الثالث، أن يأتي ويلقي خطبة وجيزة حول الموضوع سيرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم.